السلام عليكم حبايبي العزاز، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. لقيتكم فيديو باحوال جيده. اليوم ان شاء الله بديت معكم الفيديو نيشان من ال pâte feuilletée. المهم انا هنايا كنت déjà مصوباها في الدار، و الصراحة كنت جبتها دابا من الفريغو حتى من بعد. ان شاء الله الا بغيتوا الوصفة قولوها ليا نشاركها معكم. هنايا صافي كيف شفتوا هنايا جيت سرحتها باش نخدم بها واحد اللعيبات باش نديروهم في الفطور ان شاء الله اليوم. كيف شفتوا هنا، المهم التصوير شوية جا ناقص حيت ما كانش عندي ال trépied ديالي، هرسوا لي البنات واحد اللعيبة فيه، ما كانش عندي علاش نحط التليفون، داكشي علاش غيجيكم شوية الصورة بحال هكا. المهم ما علينا، صافي هنايا خديت هذيك ال pâte feuilletée ديالي، قطعتها بحال هكا، سرحتها نيشان وقطعتها بحال هكا على شكل دوائر بالقطاعه. المهم كل واحد يدير الشكل اللي بغى. انا عجبني هذا الشكل وتفكرت واحد الوحدة كنا كنشريوها عند واحد السيد كيبيعها بحال هذا الشكل هادي، وحتى الحشوه ديالها كتكون ساهله واقتصادية. دابا مع راكو عارفين بنادم رمضان قرب يسالي وبنادم كيعيا، كتقلبي على داكشي اللي ولا ساهل اللي دغيا ما ياخذش لك الوقت، اللي تخدمي دغيا وتمشي ديري العبادات ديالك وتعتني شوية براسك وداكشي، ما تبقايش مقابله غير الكوزينة الكوزينة. صافي من بعد ما قطعتها البنات، بالنسبة للناس اللي كياخذوا ال pâte feuilletée ومني كيقطعوا بحال هكا شي شكل وكيبغيو يجمعوها، هي راه ما تتعجنش، تتجمعوها على هذا الشكل هذا، كديروا طبقه فوق طبقه وتتسرحوها بحال هكا شوية بالمدلك كيف شفتوا هنايا في الفيديو، كتعاودوا طويوها على جوج، صافي تجمعوا على دوك الجنيبات صافي وكتسرحوها، راه ما تتعاودوش تعجنوها باش كيبقى عندكم داك ال feuilletage اللي خدمتو المرة الاولى كيبقى عندكم زعما شاد. صافي كي شفتوا البنات هنايا انا دوك الدوائر ديالي درتهم. من بعد غادي ناخذ واحد ال cercle اخر صغير، غادي ندير فيهم واحد التقيبات. انا درت كل وحده حدا اختها باش نعرف الحساب اللي عندي. صافي من بعد هنايا رصيتهم في الطاوه اللي غادي تدخل الفران. غادي ناخذ هنايا واحد شوية د الماء في ال pinceau وغادي ندور على الجناب ديالو، غادي ندور على الجناب ديالهم بحال هكا باش غنديرو هذه غتكون الطبقة التحتانيه، وغادي نديرو فوق منها هذيك اللي انا غنشرح لكم دابا غتشوفوا. هنايا غادي ناخذ هاد بقى اللي في هذيك التقيبه وغادي نحطها فوق الاخرى اللي مدورة نيشان، وغادي نبرك عليها غير واحد شوية، ماشي غادي نورك ولكن غير واحد شوية باش تشد ليا. وداك الماء كيعاوننا باش ملي كطيب في الفران ملي كتبدا تنفخ ما كتحلش. وهنايا بالنسبة لدوك الصغيورين دوك القطاعه اللي قطعت صغار حتى هما درتهم بحال هكا على هذا الشكل هذا صغيورين، وغادي ندخلهم للفران. المهم هاد العجين المورقه راه كتجي خطيرة ان شاء الله نعاود نشاركها معكم، راه ال feuilletage ديالها تيجي واعر ما نعاودش ليكم. صافي البنات، المهم ها هما ملي خرجتهم من الفران ها نتوما كيف كتشوفوا، نتوما كيجيو محمرين. حاجة وحده اللي ديروا، انايا نسيت هنا ما تقبتوش بالفرشيطه، تنفخوا ليا شوية نتوما باقي سخان. صافي ها هما كاملين كيف كتشوفوا محمرين ال feuilletage. صافي دابا غنحيدهم ها نتوما. صافي غادي نحيدهم دابا نخليهم يبردوا عاد ندوزو نصاوبوا الحشوه ديالهم. صافي هنا البنات بالنسبة للحشوه عندي هنايا فلفله حمراء، فلفله خضراء، شوية البصله، قزبر ومعدنوس، وغندير انا ديك sauce tomate ديال اولا. ملي غيتشحروا مزيان غنزيد عليهم واحد علبة ديال الطون. صافي هذه راه دابا حنا غاديين في كنديروا السهل الممتنع. صافي هنا يتشحروا دغيا غنضيف عليهم هذاك الطون. وهنا البنات كيف كتشوفوا هنايا خديت هذوك les fonds ديال العجين المورق اللي كنت صوبت. المهم راه شوفوا راه كتجي ناجحة 100% وتجربوها ما غتندموش عليها. صافي هنا الحشو ديالي من بعد ما بردات وضفت عليها هذاك الطون. هنايا خديت شوية الفرماج احمر حكيته وخليت هنا شوية الطون غنديرو من بعد من الفوق. صافي غناخذ هنايا دوك العجينة المورقه غادي ندير فيها الحشوه ديالي اللي سميتو اللي صوبت، غادي نعمرها بها وغادي نضيف عليها شوية طريفات ديال الطون بحال هكا. المهم كل واحد يدير الحشوه اللي بغى. انا هاد الحشوه ساهله وسريعة واقتصاديه، والمكونات كلهم كاينين دابا في كاع الديور. صافي البنات، انا غندير ال plat الثاني. عندي هنايا واحد نص دجاجه، انا محيده لها الجلدة وداكشي، ما تعجبنيش الجلده. صافي، عندي هنايا شوية الزيت. بالنسبة للعطريه، عندي هنايا عطريه ديال الدجاج، سكنجبير، هنايا البزار، الخرقوم، شوية الملحه، هنا شوية السمن، موطاغ، الثومه والقزبر معدنوس، وكنزيد انا واحد شوية الصوجه. صافي، غادي نخلط هادشي ونشرمل سميتو. عندي هنايا درت هنايا قطعت واحد البصيله شلطتها بحال هكا، وهنايا درت شوية البطاطا، درت لها غير نص غليتها في الماء سخون باش دغيا يدخلها الطياب. صافي، دابا غندوز نشرمل هادي ونديرها تما ونديرها في الفران. صافي البنات، هنايا خديت واحد ال bol، درت فيها ديك العطريه ديالي كامله، زدت عليها واحد شوية ديال الماء، ومن بعد شرملت بها هذيك الدجاجة ديالي. يستحسن الى كنتو بحال هكا بغيتو ديروا هاد ال plat تشرملوا الدجاجة قبل بواحد الساعة ولا نص ساعة بحال هكاك ولا ليلة كامله، المهم تجي زوينه. اما حتى بحال هكا، انا واخا زعما شرملتها وطيبتها في نفس الوقت، المهم راه جات بنينه بزاف. كي شفتوا ما فيهاش مكونات بزاف وتتجي لذيذة على حسابي. صافي، هنايا غنزيد واحد شوية الماء في هذاك ال bol باش نحيد هذيك العطريه. المهم هذيك بقات ليا واحد شوية العطريه، زدت عليها هذيك البطاطا حتى شرملتها فيها شويه، عاد باش استفت البطاطا في الطاوه ديالي، وزدت عليها هنايا الدجاج وغادي ندخلوها الفران. صافي البنات، من بعد ما استفت الخضرة ديالي والدجاج في اللاطه، غادي ندير هنايا واحد شوية الماء باش في الفران بديك السخونيه كيطلع البخار وكطيب ليا الدجاجة مزيان، والبطاطا حتى هي كطيب زعما مزيان. صافي، المهم بالنسبة انا راه كنخدم بيديا كيف شفتوا، ما كنقدرش نخدم ب les gants. المهم انا يدي راه غاسلاهم نقيين وداكشي، يعني كل واحد يخدم بطريقة باش كيرتاح. صافي، هنايا غادي نغطيها بالسلوفان بالالومنيوم. صافي، كيف شفتوها نتوما، اللاطه ديالي كتجي بحال هكا وكتجي بنينه بزاف، وجربوا هاد الشرموله راه كتجي خطيره. ايوا صافي اختي، هنا من بعد ملي سالينا من المالح غادي ندوزو للحلو. هنايا عندي des fonds de tarte، انا شريتهم بحال هكاك واجدين. غادي ندير هنايا crème pâtissière حتى هي واجده، خديت معلقه ومعلقة ديال الحليب وغنزيد نسمها بال vanille، وعندي هنايا شوية الكيوي وغادي نضيف حتى شوية ال fraise. المهم هنايا كندير هذاك الكاس ديال الحليب وغادي نضيف عليه هذيك المعلقة ديال ال crème pâtissière وداك ال vanille كيف شفتوا، وغادي نبقى نحرك فوق، نبقى نحرك، نشعل عليهم البوطه ونبقى نحرك، ما نحيدوش يدينا من التحرك حيت دغيا تتعقاد وكدير. صافي، هنايا من بعد ما وجدت لي crème pâtissière، خديت هنايا كاس ديال crème fraîche غادي نديرو في ال bol. هنا حاجة وحده، واحد الملاحظه: طربوا ال crème pâtissière هي الاولى، ما ديروش نفس الخطا اللي درت انايا، حيت بقات لي واحد شويه، بقاو لي شوية طريفات، ولكن راه جات بنينه ما نعاودش لكم. صافي، انايا هنايا درتها غير بالمعلقه، ولكن ملي جيت نطربها صافي. وما ديروش la crème fraîche، ما تطربوهاش، خويوها liquide على ديك ال crème pâtissière عاد باش طلعوا، باش تجيكم كريم اللي كتكون شوية onctueuse. صافي، هنايا غندير ال poche à douille ديالي، هنايا عندي هذه. صافي، هنايا انا زربت لكم مراحل، عمرت les fonds de tarte. هنايا كيف قلت لكم عندي ال fraise وشوية الكيوي، وهنايا خديت واحد المعلقة كبيرة ديال نوتيلا، درتها في الفران ولا في ال micro-ondes حتى طلقات واحد شويه، وغادي ناخذ نغطي ديك la crème اللي درت في دوك les fonds de tarte بهذيك بالنوتيلا على هذا الشكل هذا كيف شفتوا. المهم غادي نكمل هادوك les tartes ديالي كاملين بحال هكا. المهم راه جات واحد المذاق واعر، بنين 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 بنين، ما نعاودش ليكم. صافي، هنا من بعد ما درت النوتيلا غادي نضيف عليهم ال fraise. المهم بالنسبة للفواكه ديروا داكشي اللي متواجد عندكم، وبالنسبة للحشوه حتى هي ديروا اللي بغيتو. بغيتو تكتفيو غير بال crème pâtissière ديروها، بغيتو تزيدوا ديروا غير la crème fraîche بوحدها ديروها، بغيتو ديروا غير نوتيلا بوحدو ديروه. المهم كل واحد يدير داكشي اللي تشهى واللي بغى. صافي، انا غنكملهم ونرجع معكم. صافي، هنا البنات كيف شفتوا ها هما les tartes ديالي، جاو واعرين وجاو بنان، وبهذيك الحشوه اللي درت فيهم ما نعاودش لكم، جاو خطيرين. صافي البنات، ها هما la pâte feuilletée اللي كنت شاركت معكم. هنايا كنت دخلتهم الفران، داب ليا شوية داك الفرماج حمر، راه كيجيو بنان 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 بزاف، وال pâte feuilletée كتجي ناجحة وكتجي مورقه وكتجي مقرمشه، كتجي خطيره. هنايا بالنسبة les tartes اللي حتى هما شاركت معكم. وهنا بالنسبة للاطه ديالي اختي جات محمرة ومدغمره في الفران. المهم هذا هو الفطور ديالنا، ونتمنى الافكار اللي شاركت معكم اليوم ينالوا الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا ب les j'aime و les commentaires. بوسه كبيرة لكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.